السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أكيد محمد المنيعي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أكيد محمد المنيعي، مدرب نادي أزلاف لكرة القدم، حاصل على دبلوم الدين، مدرب فريق غني عن التعريف، خاص خدمة نفسه خير تبرات الإخوان جندي البلدة أو خارج البلدة، أننا مقبلين على موسم رياضي جديد 2024-2025، وخص خير تبرات الإخوان أننا كفريق نادي أزلاف لكرة القدم نحن مجبرين على الفئات، ونجيبو ضد حد، لسنا ضد أي أحد، نحن مع الرياضة بالجماعة أزلاف، نحن نمثل جماعة أزلاف منذ 17 عام. أنا مستسدد déjà غنخصنين الفئات، déjà نيرا في الفئة ال junior ال senior دي نادي أزلاف لكرة القدم. ما يمي توغا نسمحو نقل الفئات نظرا الماديات، نظرا وإذا خي عاون دي فسكان دي الخدمات باش فسكان الفئات فينا، لأن المصاريف الطاس، أنا السنم الطاس المصاريف، ولهذا سويني توغا ونقي الفئات، ولكن سبكوسا نحن مجبرين أنقل الفئات، أن تستع زي المجهود، أن ضحى باش أنقل الفئات الصغرى من بينهم كتاكيد صغار شبان junior senior، ضروري ومؤكد باش نقل الفئات فينا. والله يجزيكم بخير. الصراحة كمدرب فريق يتخصن المعاون وكاخ الآباء يحنجانا الفئات فينا أدل تحكم النادي باش هذا طلب ترخيص أدعمان إثعاونسن نشين أمش نوقع ونجيب ذي حد، لسنا ضد أي أحد، نحن مع الرياضة، نحن مع الرياضة بجماعة أزلاف، والله نحن مع الرياضة، لسنا ضد أي أحد. أكررها مرة ثانية باش بنادم ما يتيبوش الغلط. الله يرحم الوالدين، الله يجزيكم بخير. أنا معاون نشري ونشري كجمعيات المجتمع المدني، أنمون أنكفوس كفوس باش أنسكا الفئات فينا، أنسكا يعني الفريق أمقران دي ثلاثة المزاف باش أنو يباع عزاف أنسكع الفريق. لما لا غادي راح في سن troisième، غادي راح على الممتاز، غادي قاعد غا deuxième division الهوات، يعني ماشي بعيد. ملا نمون نلقى فوز كفوس الإخوان، جزاكم الله عنا خير الجزاء. نكارونا الإخوان السيور خيج نتبرات نغني عاود سعاود خت وغيخت كيج نتصريح نغني السيور أك الإخوان المسؤولين دي ثلاثة مزراف أك المجلس القروي بجماعة أزلاف، جزاكم الله عنا خير الجزاء. الإخوان سيد الرئيس، مرشحون المجلس الجماعي عبد ثكير، الله يجزيكم بخير، الله يرحم لكم الوالدين. راعاث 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 المسؤولية نتوما نون، راعاث مسؤولية الشباب نون باش تضيع يتخصنخ الملاعب القرب نون تعاود نون جميع الجماعات ديال الاقليم الدريوش ندوارا انهم تحصلن الملاعب القرب، غاصن ال synthétique، غاصن تفوق، غاصن امان، غاصن كلشي. ازلاف مازال عاد والو، لا ملاعب القرب، لا ملعبة مكرانية عذر، لا والو. ولهذا نشي المقبلين في الموسم الرياضي الجديد نتوارى الملعب اللي غنخ مكران ترذا مزراف، الله يجازيكم بخير. كإراح يضيع يخصص هذه عما، يخصص التوفنة، يخصص فاخت، يخصص ومان، يخصص المدرجات، يخصص العشب، الله يجازيكم بخير. باش انا نوض نجانا، باش انا نوسع رياضة غازات يترذا مزراف، باش نمسك عشر حاجة، نمسك عشر كي بوجد، هذه مثل ترذا مزراف أحسن تمثيل، هذه غازات، هذه راح بعيد، سواء ذي رياضة ذي كورس، يتخصن أن معاوان، أن كفوس كفوس، هما أنا حصى رياضة لترذا مزراف غازات. شكرا جزيلا، بارك الله فيكم. جزاكم الله عنا خير الجزاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.